السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم نحضر معكم مريقه بالخضر واللحم ديال ال bébé اللي جات رائعة على حقها وطريقها. في الزيت هنا عندي العميقات ديال ال bébé، نخليهم يتشحروا. من بعد ما تشحر هنا عندي بصله، هنا عندي 3 فصوص تاع الثوم، وغادي ندير مطيشه. هنا عندي مطيشه قطعتها شوية رقيقه. هنايا عندي خيزو، المعدنوس. بالنسبة للطريقة هنا عندي شوية تاع الملحة حيت عندي الزيتون مهلح، عندي هنايا الكمون، سكينجبير، قزبر يابس، الخرقوم والابزار. وغادي نمرق وغادي ندير الماء. هنا عندي الماء سخون، بسم الله. وغادي نسد عليه ونخليه يتصفر، غادي يتصفر واحد ربع ساعة. وغادي نحل عليه باش ندير الخضرة اللي باقي. ندير البطاطا، بسم الله. ندير بحال هكا. غادي ندير الجلبانه، بسم الله. غادي ندير الزيتون. البنات هذا هو الشكل النهائي اللي حصلت عليه. كما كتشوفوا جات رائعة، جات واحد المرقه ما شاء الله على حقها وطريقها. كما كتشوفوا ان شاء الله يعجبكم الغدا اللي شاركت معكم، وبارطاجيو معكم مع الاصدقاء ديالكم، ومع السلامة.